نعمل ايه لما نفتكر حاجة كنا عايزين نغسلها بعد ما شغلنا الغسالة؟ الموضوع سهل وبسيط. أول حاجة هنقفل الغسالة من زرار الباور، وهنستنى تقريبا دقيقة عشان لوك الباب يفتح، وبعد كده هنفتح باب الغسالة. المية اللي جوه الغسالة مش هتخرج، لا مش هتخرج زي ما احنا شايفين كده. وهنحط الحاجة اللي كنا عايزين نغسلها، ونقفل باب الغسالة تاني ونشغل زرار الباور، والغسالة هتكمل دورة الغسيل بتاعتها عادي بدون أي مشاكل.